رجعنا بصح المرة هذه مع لا ماشين اندستريال. هذه دركا معظم الناس عطا عندهم هذه، باسكو هذه اصح، هذه فيها رم حوايج، هذه تقدري تخدمي بها اكثر، بالكش تخدم الي بلو بويسونت كيما يقولوا، القدره تاعها اكثر من هذه، كتلاوي كيما نقولوا احنا بالعربيه. فيها لو ميم برينسيپ، نهضروا على تركب الخيط، وهذه قليل ما تفسد، كنت صاحبتي بها قليل ما تفسد. تركب الخيط نورمال هكا، يعدي يخش من لهنا، يمشي هكا اون بي مائل، يزيد يخرج من لهنا، تعقبيه على هادي، ومن بعد يخش لهنا، ادي لا طونسيون دو فيل، يخش فيها مليح مليح هكا، يخش فيها مليح، تحصريه بين هادوكا، يخش للخيط هذا هادي، ها شوف هادية، ها هي هادي يخش منها، يزيد يهبط من الجهة هادية، نعقبوه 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 على هادي هكا، يخش فيها، ومن بعد يهبط الخيط لهنا. اني نحيت البيد بيش، نحيته باش نعطيلكم واش كان فيه. انا في بعض الفيديو نشوفهم يقول لك هادي ودخلي فيها الخيط ويعدي منا لهنا. بون كل هذا واش تساعدوا. انا اللي باعها لي بعدا كي بقيت قلت له هكا، قال لي نقول لك هذه حطيها كي اللي ما كانهاش، اخدمي بماشينتك نورمال كي اللي هذا الطرف ما كانوش خلاص. لهنا هاو هذا اللي نديرو بيه، لهنا سي لا ميم شوز. هذا كي تعود هاك تحطيه من تحت، هذا باش تمشيه اول حاجه لازمك ترخفي لي دو بولون هذوما هاك، كي ديري هكا يقدر يتحرك. ها كي تسيريه، تسيري هادي وتسيري هادي ما يتحركش، تسمى هذا ترخفيهم، تحليهم هادوما، وتحطي في الوضعيه اللي حبتها انت. لهنا بوين دروا، لهنا يولي زيكزاك، زيكزاك كبير، زيكزاك هذا اكبر زيكزاك وهذوما اصغر منه، ابار هذه المستقيمه اللي هي بيكور دروات. كي تحطيه في الوضعيه اللي حبتها تسيري المره الاولى مرخوفين، وتسيري باش ما تتحركش. هذه حجم الغرزه، لا تاي تاع لا بيكور كبيره ولا صغيره. جينيرالمون انا هاي ديما محطوطه هك، جينيرالمون محطوطه بين 3 والرابعه، هذه وقريبه يعني هكا كي طرف واحد برك من ورا 3. هذه الوضعيه تاع البرا في النص، في الجنب، في الجنب الاخر حنا نحطوها ديما في النص. هذا تاع المارشاريير، كي تحبي تعملي مارشاريير ترصي من تحت وتبقاي عليه حتى تعملي مارشاريير. سي بون. هذه الماشينه، هذه لا ماشين لا كانت تاعها هاي، انا هاي هذه زيكزاك تجي لا كانت تاعها هكا، ها هي لا كانت تنحاها نورمال تركباها وتخدمي لو ميم برينسيپ كو لا ماشين الاخرى. هذه لا ماشين الواحد واش فيها عرم لي بيد بيش. شوفوا لا كانت تاعها كيفاه تجي كيما هذيك. عندنا لو بيد بيش اللي يجي معاها هي بعدا كي تشراها، لو بيد بيش زيكزاك هدايا يسمح انك تعملي ان بوين دروا ولا تعملي لو بوين زيكزاك. شوفوا دايوغ، شوفوا كيفاه عريض هكا باش البره تروح منه من اليز وما ما تضرب فيه حتى شيء. تري بيان، هذا هو برسك اللي نخدموا به ياسر في الكتان وهكا باش نعملوا به سورفيلاج. الزيكزاك يا اخي نعملوا به سورفيلاج، السرفله كيما نقولوا حنا، باش ما تسمى هذه اكثر بيد بيش نستعمل للسيرفيلاج، بيسك مع تبيكي مع تفضي لازمك ديري زيكزاك، هذه ما فيهاش هضره. بون واش عندنا لو بيد بيش اللي هضرنا عليه البارح، اللي قلت لكم مخصص للكوتون، الرهيف، البيزو بيزو، القطيفه. هذا مليح السوا البنات، هدايا احسن حاجه يعني. انا حاجه اللي بردت لي عقلبي في الماشينه كامله هذه، ما بقيتش المقاسيه ديك تاع كل مره تفكري حاجه لي تيسيو باش تخيطيه وتتعذبي، راحت. عندنا لو بيد بيش هدايا، شوف يجي غير كفه واحده، هذا يقولوا له بيد بيش تاع كوردون ولا هكا، تقدري يبيكي مع الحاشيه خلاص، عندك زعما كوردون هكا تقدري تركبي فيه لا فيرميتور اكلير، تسمى مع الحاشيه. شوف يتحط عليز وتمشي الكالاز، كاين لا دغوات وكاين هاي لا غوش، مازالت ما استعملتهاش، هاي مازالت في شكارتها تستعمليها، يقولوا له كوردون وانت تستعمليه في الف حاجه مع الحاشيه هكا. عندي البيد بيش هذا انا مستعمل ياسر، هذا بيكور دغوات تستعمليه الاقمشه كل ساهل خفيف لي بيكي بيه. كاينه لو بيد بيش هذا، وهذو ما يجيوش معاها، هي ويجي معاها غير هذا، جو كخوا عطاوني معاها هذا، جو كخوا هذا هو فوالا. الاخرين كي تشريهم وحدك. هذا شوفوا كيف ما جاي هكا، هذا نستعملوه في يبرم الكفه رقيقه خلاص،
تاع باغ اكزومبل كيما زعما كاينه خمارات هذوكا كف الرهيفه خلاص ومبرومه هذيك تستعملي جينيرالمون بصح تلمون لي انفان يقلق شويه في خدمته لي انا ما استعملتوش ياسر غارمون فال وين نتلز هكا ونروح له. واش عندي يا ربي؟ عندي هذا تنا لو ميور غادا نستعملو فوق الحق. شوفوا كيف ما يجي من تحت، شوفوا كيف يجي هكا. هدايا لو بي د بيش القدم الدواسه تاع السحاب السحري، لا فيرميتور اكلير انفيزيبل. لا فيرميتور اكلير انفيزيبل بلا هذا ما تقدريش تخدمها به. بون كي تقدامي وتعرفي اكي تعودي بهذا بعدا بهذا تقدري تركبي لا فيرميتور اكلير انفيزيبل بوكو بلوس. هذا انا فيما نستعملو بيسك انا ما خيطش فراشات وكوردون كلش، هذا نستعملو كي يركب باغ اكزومبل هاني ركبت لا فيرميتور اكلير انفيزيبل ومن بعد نرجع فوق لا دوبلور فوق لا فيرميتور اكلير بيسك لا فيرميتور اكلير انفيزيبل يجي بين القماش زعما كي تعود حاجه دوبلي هاي تجي لا فيرميتور اكلير بين القماش وبين لا دوبلور تسمى لا فيرميتور اكلير ما تبانش يبان غير الحاشيه تاعها. هذا نستعملو لا دوبلور كي هكا فوق لا فيرميتور اكلير تجيني ساهل. في لا دروات نستعمل هكا وفي الجهه الاخرى نستعمل هذا. هاي كل جهه وجهتها. بصح هذا عم يعمل 65,000 دركا. هذا 65,000. هذا لا فيرميتور اكلير انفيزيبل. شوفوا فيه زوز طرق من هنا. ها كي تعودي تخيطي في الجهه لا دروات تستعملي جهه وكي تستعملي لا غوش جهه. شوف تسمى هذيك الحاشيه تاع لا فيرميتور اكلير تخش بيناتهم، تخش بينات هذا باغ اكزومبل تخيطي بها اليز و سي سور كو راح نعملو نهار نركب قدامكم لا فيرميتور اكلير انفيزيبل باش تشوفوه سوا افيك دوبلور ولا سوا سون دوبلور. هادو هما ليسونسيال، هادو ما نورمالمون اي وحده. ومازالو كاين حتى انا مازالو عندي حيد دوك مازلت ما لميتهمش. بصح هادو هما اللي عليهم الضرب، هادو هم اخطيوني من هذا، هادو هما اللي عليهم الضرب، هادو هم اللي نسحقوهم اكثر في الماشين. التركيب تاعهم ساهل خلاص. هاني درك نحيت وحده هي نورمالمون هاهي نورمالمون تحكمي التورنفيس والدوري. بصح انا التورنفيس رقيق ويقلقني نحكم هادي بعد بلا كانات نحطها هكا وندور الفيس بلا كانات. كي تدوري لورا تترخف يطيح هو في حد ذاته البيد بيش ومن بعد تركبي الاخر فاسيلمون بالعقل تجي وتركبيه هكا مثلا هكا يخش وتركبي وتفيسي وفضت الحكايه. بيان خلاص يعني ما كانش مشكل بالكش اسهل من الاخرى في التركاب. هادو هم كي تكسبي هادو هما تقدري ديماري بلا ماشين هديه. هادوما ننصحكم ميم لي اشريوهم هادو راكم تسحقوهم. حاجه نشوفها انا لازمه للماشينه.